ولدك بخير زينب، وحتى انت بخير، ولكن انا ماشي بخير. اضطريت نهرب، ما كانش عندي شي حل اخر. انت ديما كتكوني مضطرة ديري شي حاجة زينب. انا كنحس بروحي غادي تخرج كمال. انا كنت كنتمنى نقول لك باللي بصح ما درت حتى حاجة، ولكن انا درتها خويا. انا عارفه بلي انت كتكرهني. بالعكس، عمرني ما كرهتك زينب، تمنيت نكرهك. ولكن بقدر ما كنت باغي نكرهك ونخرجك من قلبي، كنت كنحاول نحميك. حيت فين ما كنت كنقول بلي خاصني نبعدك من حياتي، كان ديما ضميري كيمنعني ندير هادشي. ديما كيقول لي تيقها، تيق بلي غادي تبدل وغادي تجاوز اخطائها وغادي تبدا صفحة جديدة في حياتها. هاد اليد ديال زينب، يدك انتي، واش مازال عاقلة؟ ملي كنتي صغيرة كنت كندفيهم لك بيدي، منين كان كيكون الجو بارد باقا عاقلة، كنا كنتمشاو في البحر انا وياك، وكنا كنلعبوا في الجرده كل نهار. كنت عارفي شحال تمنيت من قلبي نكره يديك يا زينب، كنت عارفي شحال ما تيقتش وما كنتش باغي نتيق هادشي، ما كنتش باغي نتيق انك ممكن تقتلي شي واحد وتوسخي يديك بالدم زينب، ما تيقتش. ولكن شفت هذاك الفيديو بعيني، وشفتك كيفاش كنتي كتحاولي تخنقي مراد بالمخده، شفت كلشي. ما كنتش عندي النية باش نقتلو، كنحلف لك ما كنتش باغي هادشي وقع، تيقني. حتى انا ما كنتش باغي، وتمنيت كون كنت عمى قبل ما نشوف هاد المصيبة اللي درتي بيديك. شفتي هاد الولد اللي في كرشك، هو بصح ولد اختي وما عنده حتى شي ذنب، ولكن انت وسختيه بهادشي اللي درتي يا زينب. انت كيفاش غادي تعيشي بهاد الذنب؟ وليتي مجرمه زينب. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. خويا اسمعني، غيجيو عندك البوليس، عاودي ليهم بالضبط شنو وقع، شكون اللي شنق مراد وشكون اللي عاونك في هذه الجريمة. خاصك تعاودي ليهم كلشي. شوية غيجيو لعندك. كنتمنى نقدر نولي عمى بحالك باش ما نشوفش قدامي يا زينب، حيت ما بقيتش قادر نتحمل هاد المصايب اللي كديري. انا كنبغيك وغنبقى كنبغيك اختي، ولكن الحب ديالي لك ما كافيش باش يعتقك من العقاب. امتى غديري عقلك؟ قولي لي امتى غادي نتهنى من هاد الهم الكبير ديالك؟ أنت أطيب وأحسن أخ في هالدنيا. تبغي نخرجوا نشموا شوية الهواء؟ كي بقات زينب؟ كيفاش حتى لقيتوها؟ يلا نوضي. أمير يلا دغيا، ما عندناش الوقت. علاش جيتي؟ جيت نهربك من هنا. يلا دغيا، يلا يلا. كيفاش زعما تعمدت تصيفط لك هاد الرسالة وعاد كتبها بخط يديها؟ هذا بين شي واحد اللي كان باغي نهان تلقى زينب. غير خصني ندي معايا زينب الا كان الوضع ديالها كيسمح. يلا نتوما غير بقاو هنايا، غادي نجيبها بوحدي. واخا سيدي. كمال هادشي ما سهلش عليا. ربحوا جميع بعروض جوال اتصالات المغرب. استفدوا على كل تعبئة جوال من انترنت والمكالمات في 10 المرات. مثلا إلا شارجيتو 10 دراهم كتعطيكم 100 درهم من المكالمات و100 ميجا من الانترنت، وهادشي كله بأحسن réseau. كيتوسدوا الارض وكيتغطاو السماء وكيتلحفوا العراء في هاد فصل الشتاء. الوضع ديال هاد الاطفال انا كنعاني والعناء المرير. السجين كيدخل خاصو dialyse، ما عندوش بلاصة على برا. الخير مازال كثير وكيبوح باسرار، بالقليل او بالكثير تقدر تخلي بصمة خير. ناس الخير، موعدكم الاجتماعي الشهري مساء الاثنين على دوزان. أنا ماشي البطل ديالك، ولكن الولد اللي في كرشك ولد كوزيو أوغلو مستحيل يتحبس. يعني انت باغي يكون عندك هاد الولد؟ ما كتضحكش عليا امير ياك؟ يعني ما باغيش تستغلني ضد خويا باش ننتقم منه قبلتي يكون عندك ولد مني؟ ما متيقاش هادشي. ما يمكنش ليها تكون بعدات بزاف من ال clinique في هاد الحالة اللي هي فيها، ضروري تلقاوها في اسرع وقت. يلا دغيا. وإلا ما هرباتش بوحدها؟ ماشي مهم، كان واحد غادي نلقاها نهان. غير تهناي، مستحيل نخليها تهرب بلا ما تعاقب على المصيبة اللي دارت. بصح انا ما متيقش انها هي اللي قتلت خوك مراد. نهان اسمعيني مزيان، خاصك ضروري تصبري شوية بين ما لقيت الطرف اللي مخبي. واخا عارف اني كنضغط عليك بزاف، كان وعدك ما غاديش نخليها تهرب. واش نقدر نشوف التسجيلات ديال الكاميرا؟ للاسف الكاميرات كلها خسرت بسبب واحد العطب تقني، يعني ما يمكنش لك تشوفها. طبيعي الكاميرا تخسر، خطوا الكل شي وهربات قدام عينينا. نهان صافي تهدني شوية، يلاه دابا وعدتك غادي نلقاها. وشنو اللي غيضمن ليا بلي ما غاديش تخبيها عليا؟ الو ايهان، خاصني ضروري نشوفك دابا، الموضوع مهم. واخا السي المهندس، اجي لعندي دابا، زهير نيت معايا. واخا صافي غير تهنى، غادي نتسناوك. نهان صافي انت غير سيري للدار، ما كاينلاش تبقاي هنا. ما تخافيش، غير لقاها انا غنقولها لك. كان وعدك ما غاديش نخبيه لك. شكرا بزاف. العفو سيدي. مدام نهان خاصني نقول لك شي حاجة مهمة، مسالة كتخص ماماك. انت بخير؟ حل. في الفترة الأخيرة كنحس بالمعدة ديالي كتضرني. هاد الأعراض كتوقع لأي امرأة حاملة، ولكن كتحسي بلي هاد الألم ما وقع لحتى شي امرأة حاملة من غيرك. واش عندك شي مشكل آخر؟ إلا كان قوليه ليا باش نقدر نتحرك. ما كاين والو. وشنو السبب ديال النزيف؟ غير طحت. نهان هي السبب ياك؟ عرفتها جات لعندك وتناقشتو؟ لا أنا بخير أمير، على الأقل دابا، ولكن ما عرفتش من بعد كيفاش غنكون. ودابا فين غادي تديني عاوتاني؟ لواحد البلاصة تبقاي مخبيه فيها حتى نجي نديك منها غدا. درتي معايا واحد الخير كبير يا ايلول، عمرني ما غادي ننساه ليك. دابا وليتي حر، ولكن ما تبقاش تدخل مع امير شي لعبه يهددك بها من بعد. بطبيعة الحال مستحيل نعاود ندخل معاه في شي حاجة. ما كنتش باغاك تعرفي بهاد الطريقة، وما عرفتش كيفاش نقول لك بلي خويا تقتل وما انتحرش. خاصك تكوني قوية ماما، وخاصك توقعي باش يديروا تشريح الجثة، وإلا ما وقعتيش غادي ياخذوا امر من المحكمة باش هكذا ياخذوا الجثة بلا ما يحتاجوا للتوقيع. شكون؟ ما عارفين شكون. ما تشوفيش فيا بحال هكا، ما عارفينوش. لا عارفينو. ما غاديش نتسناو بزاف. حتى انا بحالك ماما بغيت نعرف شكون هذا المجرم اللي قتلو. في الحقيقة ما عرفتش الا كان مراد انتحر اهون بالنسبة ليا من يكون شي واحد هو اللي تسبب في الموت ديالو. ما عرفتش، تقلقت منه اليوم، مقلقة منه ديما وانتم عارفين هذا الشيء. انا ما قدرتش نصبر على فراقه. ولدي مراد ما مشاش وخلاني، ولدي ما تخلاش عليا، خداوه مني ما مشاش بإرادته. وإلا لقيت هذا اللي خدا ولدي مني ما غاديش نفكر نسلمو للبوليس، ديك الساعة غادي نقتلو بيدي. غزلانة شنو كتقولي؟ غادي نقتلو. فين ما كنقولوا صافي قربنا كنعاودوا نرجعوا تاني من الصفر. علاش كيوقع لينا هادشي؟ علاش اللي درناها ما كتنجحش؟ ما فهمت والو، كاع داكشي اللي خططنا ليه ما نفعنا بوالو. ولكن كنواعدك غادي نقلبوا عليها مزيانه كمال، ضروري ما غادي نلقاوها، ثق بيا. اجي يا ولدي، عرفتي داك اللي سميتو نرجس كايا اللي في ازمير؟ راه طلب مني شي 5 ولا 6 من رجالنا، خاصك تصيفطهم لتما دابا وقول لهم يبقاو مع رجالو فين ما مشاو، واخا؟ حتى رجالنا راهم واجدين وكيراقبوا، باينة غادا تبان يا اليوم في العشية غدا في الصباح. بطبيعة الحال غادي تبان، ما عندها فين تهرب، غادي نلقاوها غادي نلقاوها، ضربوها على حسابي. غير تهنى السي المهندس. سمعني انت، يلا اتصل لي دابا بوب يشار اللي في ديك ليطاش، ونجاد اللي في ايضا، ومصطفى والاخرين. سير جمع الفريق القديم كامل وقول لهم ايهان غادي يتصل بكم، باغيكم في شي حاجة. يلا اطلق راسك. كمال صافي، هز راسك الفوق. عارفين الوضع ديالك صعيب، ولكن شوف راه بهاد الطريقة كتحرق لينا قلوبنا عليك. ما ديرش في راسك هاد الحالة وتعذبنا معاك، خاصك تهدن وكل شيء غادي يتحل. ما قادرش نتيق هادشي اللي واقع، كاينه شي حاجة مخبيه في هاد القصة. بصح عندك الحق، الا ما قدرتش نلقى هادو اللي رماو زينب في طريقي باش نثبت للنهاية العكس، واش عرفتو شنو ممكن يوقع؟ واخا غنتخيل راسي بحال اللي تزوجت بها، تخيلوا معايا مثلا دينيس في المدرسة وانا مشيت نجيبها وديتها للدار. ايوا دابا مزيان، يلا هضر وفرحنا شوية. هضر على الاحلام ديالك الزوينة اللي غادي تحقق منين تهنى من الشيطان، ما تبقاش منكد على راسك ومنكدها علينا حتى حنا. هضر لينا على الحاجات اللي كتفرح وخلينا نتفرجوا معاك في هذا الفيلم الرومانسي. دينيس جات من المدرسة ومشات لبيتها، ومن بعد انا مشيت عند نيهان وسولتها كيفاش دوزت نهار. ايوا هاد الهضرة اللي بغينا نسمعو، ولكن شوية الدموع نزلوا من عينيها. كيفاش غادي نقدر نبدل هاد الجملة ديال اختك قتلات خويا اللي في عقل نيهان؟ قول لي يا ايهان كيفاش غادي نقدر نبدلها؟ كيفاش غندير باش نمسحها؟ علاش ما عندهاش الحق؟ عندها الحق، هذا هو الواقع. كيفاش غنساو هادشي؟ وشنو كنت غندير كون كنت في بلاصتها؟ دينيس ملي غادي تخرج من بيتها وتشوف ماماها وباباها في ديك الحالة شنو غادي تقول لينا؟ كيفاش غنقدروا نشوفوا في بعضياتنا من اليوم؟ كيفاش غادي نقدر نشوف ليها في عينيها من بعد هادشي اللي وقع؟ شوف السي المهندس، ما تقدرش تخلص الدين اللي عليك من جيب غيرك، ولكن تقدر دير شي حاجة اخرى من غير هذه. خاصك تخلص من جيبك وتخلص اكثر من الدين اللي عليك، حيت هذا الشيء غادي يريحك من عذاب الضمير اللي غيبقى معذبك ومأزمك نفسيا. شوفني هانا قدامك، خذ مني العبرة. ارتبط ببنت راجل دمر لي حياتي وعمرني ما غادي نقدر ننسى الفعل اللي دار معايا، ولكن وليت كنبغيها وما غنقدرش نعيش بلا بيها. الا بقيتي كتفكر في اختك وفي خوها في نهار واحد غادي تخسر كاع داكشي اللي بنيتيه وناضلتي على قبله باش تجمعوا تحت سقف واحد، وغتنوض من حفره وغادي تطيح في حفره واحدة اخرى. ما ديرش في راسك هاد الحالة كمال، ما تحنيش راسك للارض، ما تيأسش وخليك متفائل. هذه هي الدنيا، خاصك تواجهها. دير بحالي ياك زهير. بصح عندك الحق خويا كمال، على قبل بنتك وعلى قبل نيهان حتى هي وكاع الناس اللي كتبغيهم، خليك قوي، ريح راسك وكمل حياتك. الحمد لله اللي نتوما معايا، هادو هما الصحاب. ما غاديش نخلي دينيس تعيش حياة عائلية حزينة، غير نخليها فرحانة حتى لآخر نهار في حياتي. والآخر نهار في حياتنا. شفتك مازال باغي تعيش. غدا غيجي عندك طاكسي حتى الباب، هزي معاك غير هاد الوراق وال passeport ديالك صافي. هاد الطاكسي غيوصلك حتى للمرسى، وغادي تطلعي لواحد اليخت ديال واحد السيد سميتو صديق. سمعتيني يا زينب؟ واش كلامي واضح؟ واضح. واخا قولي شنو باغا تقولي، والا غادي نفهم باللي ما استوعبتي والو من هاد الهضرة كاملة اللي قلت لك اليوم زينب. عمرك تمنيتي شي مرة تكون شخص اخر؟ شوفي فيها، بصح وقعت بيناتنا شي حاجة، عارف هاد الشيء وما نكرتش، ودابا كنصحك تخلي هادوك الاوقات اللي كانت بيناتنا في الذاكرة ديالك الايام اللي جاية، غالبا غادي تحتاجي ليها في كل وقت غتكوني فيه بوحدك، ولكن هاد القصة غادي تسالي هنا. ما تمنيتيش شي مرة تمنع راسك تقول هاد الهضرة اللي دايرة بحال السم؟ هاد الولد من كوزيو اوغلو، هذاك الشيء علاش غادي نخليه يتزاد زينب. هاد الدم غير دم وصافي. واش حتى مرة ما تمنيتي تبدل هاد الدم اللي كيجري في عروقك ولا مرة؟ ها؟ واش عمرك ما تمنيتي تكون شخص واحد اخر؟ ماما عافاك. لا بلاش، ما بغيتش نشربو. ما بغيتش نعس وانا مقهوره على مراد. عافاك تقدري تبقاي معاها؟ واخا غير تهناي ما تشغليش بالك. نهان شدي فراسك شوية، خصك تكوني قوية. فين غيكون امير في هذا الوقت؟ ما عرفتش، باين غيكون مشى باش يعاون زينب. السلامة يا ربي، غير جبدناه هو يبان. نعم عرفت هذاك الشيء اللي وقع. وما غنسولكش من عند من سمعتيه. مزيان، هذا الجواب عجبني بزاف. علاش اتصلتي؟ باش نقول لك كنقلب على زينب. كنظن قلت لك من قبل ما محتاجاش نتفاوض معاك على زينب امير. نقدر نكون مثلا بدلت رايي في هذه المسالة، ونقدر نكون ما بقيتش باغي نتفاوض معاك على زينب وباغي نقدمها لمراتي cadeau على طبق من فضة غدا في الصباح. كلشي ممكن. اصلا انا ما كنثيقش فيك. المهم انك عرفتيني شنو كندير في هذا الوقت. اخر حاجة كتهمني غدا في الصباح ولا في العشية غادي نجي لعندك باش نهدي ليك العنوان ديالها. غادي تسلمني ليها المرة الثانية؟ أنا راجل مزوج وخاصني نقول لمراتي فين كاين دابا، وإلا ما تصرفتش على هذا الأساس ما غاديش نكون مقنع. الصراحة كنت كنتمنى نقول ليها مشيت للسينما. كنتوقع منك أي حاجة. مستحيل نقدر نخليك في نص الطريق ونمشي في هذا الوضع، وفي نفس الوقت ما نسمحش ليك تفكري أني اختاريتك باش تكوني في بلاصة نيهان. مزيان. غير أنا وياك في هاد الليلة، الليلة اللي غادي يوقف فيها الوقت. من هنا لغدا ما تعرف شنو ممكن يوقع، المهم أنني معك. نيهان بخير؟ قنعتها باش تمشي تدوش باش تهدن اعصابها، حتى انتي محتاجه لهادشي. انا باغا واحد الحاجة اخرى. غير قولي اختي شنو بغيتي كنسمعك. الحليب بسكنجبير والقرفه اللي كانت ماما ديما كتوجدو لينا ليلى. اي هاد الفكرة حتى هي زوينة، غنوجدو ليك وليا. ماما الحبيبة، بابا، منين كنت باغا نمشي في طريق صحيحه باش نخليكم تسمحوا لي، مسحت بكرامتكم في الارض مرة اخرى وخليتكم تعيشوا الم كبير بسببي وسبب هاد الذنب اللي ارتكبت. ولكن راه كنحلف لكم انني ما كنتش باغا نقتل مراد، ما كانش عندي هاد النية، ما عرفتش كيفاش حتى وقع هادشي في رمشه عين بحال شي حلم. من بعد تصدمت وخفت بزاف، عند بالي كان باقي حي منين خرجت من عنده، ومن بعد منين سمعت الخبر عرفت باللي مات. كنعتذر منكم بزاف وندمت على كل شيء. خدي راحتك فين ما مشيتي وديها غير في النجاح ديالك. اولويز جابت ليك اولويز القطن جديدة بملمس رطب بحال القطن، كتعطيك جوج المرات اكثر نعومة وراحة. اولويز رقم واحد في العالم بفضل النعومه والحماية ديالو. اولويز القطن متواجد في جميع المحلات التجارية غير ب9 دراهم. عندك recharge 30 يوم dommages collisions. ال finale قربات وبغيت نشارجي 10 ايام bris de glace. ما كرهتش نشارجي 20 يوم د garantie vol. ال gardien مشى يعيد. نحتاج la garantie incendie 13 يوم عافاك. اليوم مع اتلانتا ولاول مرة في المغرب تحكم في التامين ديالك وباش تخلص رخص قل وغير ليك فيك، يا تشارجي ال garantie auto اللي بغيتي وقت ما بغيتي، يا ما تشارجيش. وسمعتي احسن اخبار راه ضانت كاين في الدار، العائلة راها تجمعات والفرحه راها كملات، النشاط هو شط مع ضانت بالشكلاط وهاك الشوكولا والحباب والعائلة وهاك الشوكولا. مع دانيت فرح عائلتك ونشط مع حبابك غير ب2 دراهم. واليوم مع دانيت جديد الفرحة فيها جوج، كتختار أو كتخير، كتمتع وكتستمتع. مع دانيت جديد الفرحة فيها جوج وغير ب2 دراهم. عين الحق. من إخراج عبد السلام الكلعي. صاحبي ديال والو خرج عليا. بقيت كيفاش نحيدو الدكتور اسماعيل من طريقي. من اليوم ما تعرفوني ما نعرفكم. فاتي شنو هادشي؟ حرام عليك يا بنتي، حرام عليك. قولي بيك ما تخرجي. قلتي كتبان لي خايب. المسلسل المغربي عين الحق كل خميس مساء على دوزام. زهير، شنو رأيك تغني لنا شي حاجة ما حدنا جالسين؟ على الراس والعين. بلاتي نختار شي أغنية تكون زوينة. تبغيو تسمعوا نشأة إرداش؟ ما نقدروش نقولوا لك لا. اش من أغنية تبغيو تسمعوا ليها؟ كنت جاهلا فخدعت بألوان الدنيا. يا الله سيدي سمعنا. Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Gözyaşım sen oldun, kahirim sensin. Evvelim sen oldun, Seni ilelebet benimsin sandım. Gözyaşım sen oldun, kahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. هاد التليفون حتى هو هرس لينا هاد الجو الزوين. الله يعطيك الصحة زهير. صافي هنا غنجاوب. الو كايا. ايوا صافي واخا، شكرا بزاف، شكرا، بسلامة. غدا في الصباح غيمشي واحد اليخت ديال الصيد من قرية قريبشة، وهذا الخبر موثوق على حسب ما قال لي هذا السيد. عطاو المول هذا اليخت مبلغ كبير، وراه قال لي باللي غادي يدي معاه غدا شخص واحد واللي هي مرأة. متأكد من هذا الهضرة؟ مستحيل يكذب عليا. غادي تخبرني عن بهاد الشيء الشاف؟ زينب، زينب، يلا راه وصل الوقت. شكرا بزاف حيت بقيتي معايا.